بعاني من نقص أكسجين كنت، وصار عندي مشاكل كثيرة. ففي ناس دلوني على المركز الأوروبي اللي هو باستشارة الدكتور مهند الكسواني، وقال لي عملية جراحة ما بتفيدك عملية الليزر، لأنه سقف الحلقة عندك نازل والوزن نازلة، فعملية جراحة بهالسن هذا ما بتزبط. والحمد لله أخذت أول جلسة كان في تحسن، والجلسة الثانية الحمد لله كان أحسن، والجلسة الثالثة برضو الحمد لله كانت أموري تمام. وبنصح كل إنسان عنده ضيقة نفس أو عنده عجز أكسجين أو من الأمور هاي وما بقدر يعني يعمل عملية لوز، بنصحه إنه يجي على المركز الأوروبي. حقيقة كانت عندنا مشكلة في الشخير عندي أنا، وعانيت من مشكلة كبيرة وراجعت أكثر من جهة لكن ما في حلول لها. أنا جيت هون لعند المركز الأوروبي وناخذ جلسات معالجة بفضل الله والحمد لله عن طريق الليزر، والحمد لله تحسنت من الجلسة الثانية بالليزر، والشخير خف عندي حتى في البيت، والأمور ما شاء الله بالتمام والحمد لله والشكر لله. نحن الآن ناخذ الجلسة الثانية ولقدام شوي إن شاء الله ناخذ الجلسة الثالثة والرابعة ويتحسن عنا الشخير الحمد لله، والتنفس كويس. كان في مشكلة بالحلق الحمد لله. نحن نشكر الكادر الطبي للمركز الأوروبي لطب الأسنان والمعالجة بالليزر من الدكتور مهند الكسواني والدكتورة أسراء، وشكرا لهم الله يعطيهم العافية. المركز الأوروبي يتميز بالقوة في التكنولوجيا، بمعنى كل الأجهزة الموجودة في العالم في التكنولوجيا الحديثة في طب الأسنان موجودة داخل المركز الأوروبي لطب الأسنان. لدينا أيضا عيادة متقدمة في معالجة الشخير واضطرابات التنفس، ونحن نعد العيادة الأولى في الأردن، وبالمناسبة بجوز على مستوى الشرق الأوسط كعيادة أسنان تستخدم أساليب غير جراحية غير دوائية للكبار وللأطفال في معالجة الشخير والصرير الليلي واضطرابات التنفس.